انا joueur تكون في النادي الافريقي في كامل اصناف المنتخب. لعب في النادي الافريقي شوية في ال zone 17، طلعت لل senior، بديت l'expérience نتاعي في ال professionnalisme وقتها، والحمد لله يا ربي معناها جيت للترجي جرجيس العام هذا باش نخدموا على رواحنا ونزيدوا نطوروا من رواحنا. والله اول اتصال كان من سي عماد من غزاله، وقت اللي عرفت روحي اللي انا لازمني نخرج من النادي الافريقي، لازمني نشوف expérience جديده. كانت négociation، حكي معايا بكل صراحه، حكي معايا على les objectifs نتاع ال club والحاجه اللي لازمنا نعملوها، وشنو هي ال groupe، شنو هي اللي باش تبني فيه، وشنو هي لازمنا نعملوا. وعجبتني الفكره، مشيت معاه ومشيت كملت في المنوال هذاك، وكنت satisfait معناها بال discussion معاه ومع الرئيس سي حافظ، والحمد لله يا ربي معناها تمت، معناها ال contrat تم بنجاح وبدات القصة وقتها مع الترجي الرياضي جرجيس. Bon، هي جات الحق جات بزربه، معناها الخروج من تونس وقت جيت ال discussion طول لازمني نجي في نهارتها. الحمد لله خذيت الطريق، وكنت حاط في بالي اللي انا راهو باش نمشي نوصل للبلاصه هذيك لازمني نعمل برشا حاجات، لازمني نشرف روحي، نشرف العباد اللي نعرفهم، نشرف جمهور الترجي جرجيس، خاطر nouvelle expérience، bien sûr لازمك ديما ال début نتاعك تكون باهيه. الحمد لله يا ربي دخلت discussion كما قلت، دخلنا للبيرو، لقيت العباد الكل فرحانة بيا تحكي معايا، معناها لقيت حتى العباد اللي يعرضوني في الكياس، اللي يعرفوني، يرحبوا بيا وفرحانين بيا، والحمد لله يا ربي. كانت جاية اول نهار كان صعيب صحيح، خرجت من بلادي، خرجت من بلاصة كنت نعيش فيها، mais الحمد لله توا جرجيس ولات بلادي وولات العباد الكل نعرفها والعباد الكل تعرفني. كي كملنا ال groupe، كملنا تلمينا الناس الكل، نلقى la plupart du groupe نعرفهم الكل، كورت ضدهم ولا كورت معاهم، ونلقى العباد الكل نعرفها ونفس الاعمار ونفس كيما نقولوا نفس l'entourage اللي عشنا فيه، ونعرفوا بعضنا، مخالطين بعضنا. الحمد لله هذيك كانت الحاجة باهيه، اللي ال groupe ما كانش بعيد على بعضه من الاول، كنا قراب solidaires، نعرفوا بعضنا، وزدنا تعرفنا على بعضنا خاصة في ال période نتاع préparation. الحمد لله هذاك هو، لازم ديما تلقى، كي تلقى groupe باهي، تلقى جواريت تعرفهم وجواريت لعبت معاهم، وهذيك تزيدك كان معناها motivation باش تحضر روحك وكهو. جرجيس كمدينة، جرجيس بلاد العز بالنسبة لي أنا. كي جيت ما كنتش نعرفها صحيح، جيت مرتين ثلاثة، mais كي جيت عرفت اللي هي بلاد عز. كي عرفت برشا عباد، عرفت خلطت برشا عباد، عرفت اللي هي البلاد باهية وبلاد اللي فيها العز، والعباد الكل تحب ترجي جرجيس وتحبك، خاصة كي تعطيها تعطيك. والحمد لله لقيت روحي متاقلم، خاطر ما فماش différence، ما كيما نقول فماش difficulté، خاصة في العيشه كل شيء موجود، تتفرهد، تلقى كل شيء، l'encadrement باهي، العباد الكل تعرف بعضها. هذيك الحاجة الباهيه في جرجيس، والحمد لله واحد لقى روحه متاقلم، عباد تحبه وهو يحب العباد ويقدروني ونقدرهم، وهذيك علاش باش خذيت راحتي برشا في جرجيس وعرفتها برشا وعرفت فيها برشا عباد. كي جيت عندي طموح، و déjà حكيت حتى في l'extra مع العائلة كل، قلت راهي هذه nouvelle expérience شكوني في جرجيس، لازمني يعرفوا يوسف اللي كان les qualités اللي عنده، يوسف اللي لازم يعطيه. والحمد لله وفقني ربي وكان عندنا groupe باهي عاونوني على الاخر، ولقيت encadrement كما قلت لك، encadrement من العباد الكل، من الاداره، من الجمهور، من les entraîneurs اللي كانوا معانا، les entraîneurs الموجودين توا، الجوارات اللي مشاو واللي قعدوا معانا. فما encadrement، وقفنا مع بعضنا، عاونا بعضنا، خاطر كنا مشينا في نفس l'objectif. والحمد لله يا ربي، ربي وفقني. وبالعكس انا الحاجة ذي لازم يعرفوها العباد، راني نعطي في le maximum ونحاول نعطي le maximum، على خاطر الشعار نضرب على الشعار. والحمد لله je suis fier اللي انا موجود لنا وعملت le maximum، ونزيد نعمل le maximum ان شاء الله في المستقبل، وندافع عليها ترجي جرجيس، حتى كان مانيش موجود فيها باش نقعد ندافع عليها ونضرب عليها ونحكي عليها، خاطر الحاجات اللي عشتهم لنا des moments معناها incroyables بالنسبة لي انا، حاجات اللي حبيت نعيشهم وتمنيت ان يجيو لنا في جرجيس. والحمد لله، ان شاء الله بالتوفيق للعباد الكل، وان شاء الله بالتوفيق لي انا في l'expérience الجديدة نتاعي وين باش تكون، ونتمنى التوفيق للجرجيس الكل وجمهور جرجيس الغالي اللي دز معايا وقف معايا وحبني، ولقيته هو السوتيان اللي يدزني في ظهري، ديما نلقاه موجود ويضرب معايا. والحمد لله، الحمد لله وكاو، ان شاء الله بالنجاح والتوفيق ان شاء الله. L'objectif atteint و satisfaction زاد لل groupe الكل. بالنسبة لي انا objectif atteint صحيح، حاجة اللي حبيت نعملها ربي وفقني فيها. وديما نعاود نقول راهو على خاطر ال groupe، على خاطر العباد اللي دزت معايا باش وصلتني للحاجة ذي. بالنسبة لي objectif atteint، بالنسبة لل groupe objectif atteint زاده. فرحانين ياسر بال groupe اللي عملناه السنه، بالعام ال extraordinaire اللي عديناه، العام اللي كان فيه برشا فرحه، برشا برشا محبه، برشا عشره، برشا برشا حاجات، برشا des moments محلاهم على الاخر تعداو. والحمد لله ديما ان شاء الله نكملوا على المنوال هذا. والحاجة ترجي جرجيس بلاصتها الفوق، ما تستحقش ان تكون في بلاصة اخرى بخلاف البلاصة اللي هي فيها توا. وان شاء الله العوام الجايين ان شاء الله باش يكونوا خير برشا، وان شاء الله نتمنى لها كل الخير ان شاء الله. Bon، احسن les moments اللي ربي وفقنا في برشا ماتشوات اللي كنا نسحقوا الربح جبناهم الربح في تيرانات صعاب، في des conditions كانوا شوية معناها شوية هكا وشوية هكا، mais الحمد لله الاولاد الكل كان عندهم envie باش يفرحوا في les moments هذوك. ومعنا ماتشوات صعاب جبناهم، ماتشوات اللي برشا جمعيات ما ينجموش يجيبوهم. كنا solidaires، كنا agressifs، ديما ذيك l'envie اللي عند الجوارات الكل اللي جابت برشا تراح. هذيك هما les moments محلاهم، وخاصة توا satisfaction تاع ال coupe، نزيدوا نوصلوا لل maximum، و satisfaction تاع بلاصتنا في ال championnat، malgré نجموا نكونوا ما خير ونسحقوا نكونوا ما خير، mais هذيك هي الكوره، مرة فوق ومرة لوطه. mais الحمد لله on est fiers de notre objectif السنة والحمد لله. احسن بونتو، بونتو متلوي bien sûr في ال coupe، خاطر هذيك حاجة نخدم عليها برشا مرات وقاعد نحضر لها برشا، والحمد لله واتيت وقتها. mais بالنسبة لي انا les buts الكل اللي كانوا عاونوني انا وعاونوا جمعيتي، هذوك هما الكل بالنسبة لي انا هما احسن بونتوات، خاطر البونتوات اللي ماركيتهم الكل على خاطرهم هم، على خاطر روحي. Donc ديما هذوكم الكل نضحي عليهم وباش نفرح الجمهور وباش نفرح روحي وباش نفرح العباد اللي دزتوا معايا. في العيشة في جرجيس نقولها ونعاودها، ننصح بها العباد الكل ونحكي عليها للعباد صحابي ونحكي عليها لعائلتي ونحكي عليها للعباد الكل، نقول لهم راهي جرجيس بلاصة تعاش، بلاصة عبادها باهيه، عبادها تعرف بعضها، الناس الكل تعرف بعضها، الناس الكل تحبك، الناس الكل تضرب معاك، الناس الكل تدز معاك، الناس الكل يعرضك، يحبك، يسلم عليك ويحكي معاك ويشجعك. والله نمشي الحس الجربي، نمشي لسويحل، نمشي نعمل قهوة في فرزون، مع نمشي ندور البلايص الكل، نجي نقعد في القهوة اللي على البحر، شط سونيا، نعمل نقعد في البلايص الكل. درتها الكل جرجيس، نعرفها، وليت نعرفها بلاصة بلاصه. يرحم والديهم العباد الكل اللي عاونوني باش لقيت راحتي في الميدان هذا في جرجيس. ماهيش باش ننساها جملة l'expérience هذيا، خاطر هي l'expérience اللي باش تحل لي برشا ابواب وحلت لي برشا ابواب. وان شاء الله ربي يسهل في رضا والخير، ربي يسهل فيه. يوسف المستقبل، يوسف المستقبل صعيبة شوية هي، mais مازال ما فما شيء، مازال فما حاجات ان شاء الله ربي يسهل فيهم، واللي فيه رضا وخير ربي يسهل فيه، واحد يخدم على روحه، والبلاصه ان شاء الله اللي تكون باهيه ليوسف سنانه ان شاء الله باش يكون موجود فيها. Mais حتى كان مش موجود في الترجي جرجيس باش يقعد supporter للترجي جرجيس، وكان تستحقني ترجي جرجيس ومستعد باش نكون موجود، ان شاء الله باش نكون موجود ان شاء الله.